ايوه ايوه. okay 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 okay. بدي حصن علاوي يرد، لازم علاوي. هاي بدي، هاي شاغ وصلت لعلاوي، جيبوا لي علاوي رد عليها. لك يا حبايبي انتم، والله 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 شكرا لكلامكم الحلو. الموضوع ما حاليا الاولاد مو بحضانة حدا، هن امانة، هن بحضانة القانون، بحضانة الدولة السورية. هي رح تختار لهم المكان المناسب. سبق وخبرتكم اي شيء بيصير انا رح اخبركم فيه فورا. ما زال موضوع امورنا انتشرت بالعلن، فصار واجب انه اليوم نوضح. بس ما فيني هلا انا، اول شغله انا عندي هلا لازم اكون بوضع الهدوء والرواق، وانا بطبعي اصلا هيك خبرتكم. فالفكرة وما فيها انه هلا ما في شيء، يعني لو في شيء والله لخبركم، وانا بعرف محبتكم وبعرف انتم متمنين اليوم قبل بكره الاولاد يكونوا عندي. طبعا من ناحية العقل، من ناحية العاطفة اكيد اكيد مع امهم، اكيد مع اكيد اكيد مع امهم. ولكن اذا بدنا نحكم العقل فاليوم اكيد مصلحتهم عندي. عرفتوا شو؟ الحمد لله رب العالمين، كله مؤسس لهم، كله موجود. مدارسهم اليوم يعني عم تمشي، بس ان شاء الله وقت القرار بيطلع من المحكمة باذن الله بنلحقهم برفقاتهم بنرجع. هلا صار لهم شيء 17 يوم، يمكن 15 يوم غايبين، بنرجعهم ان شاء الله وبنلحقهم برفقاتهم مثل ما شلتهم اول ما اجوا ولحقناهم ومشيوا مع رفقاتهم وجابوا نتائج حلوة. وكمان نفس الشيء، يعني انا موجود، سندهم موجود، بيشيلهم مهما كانت الظروف وقت اللي بيرجعوا باذن الله. فلسه ما طلع ولا شيء ابدا، وما تردوا على حدا، بس تسمعوا بشيء تاخذوه منهم، من هذا ال story. ما توثقوا فيه ولا باي انسان، باي حدا، اي قرار، اي شيء بيطلع. وهذا هاي عالم اليوم مبلشه خلص بدها تواكب. وسمعتوا حدا حكى عني قولوا له الله يسامحك. اي حدا بيطلع بيحكي عني قولوا له الله يسامحك. عرفتوا؟ لا تردوا ولا تهاجموا ولا تعملوا شيء ابدا. ربنا موجود وشايف الكل. فهمتوا علي؟ فاتركوا الامور تمشي مثل ما ربنا بيريد، ثم القانون السوري ان شاء الله بيعطي كل انسان حقه. الايميل عبارة عن، هو محطوط يعني للاعلانات او لشيء، الايميل عبارة عن شو صار مع الاولاد. الايميل، السناب، الانستغرام، على فيديوهات اليوتيوب العالم عم تعلق، المحبين يعني بدهم يطمنوا. فالفكرة وما فيها انه انا والله لو في خبر، والله العظيم يا جماعة كنت خبرتكم. قلت لكم انا بالبداية، انا لو بدي اشتغل كنت بطريقة بالخبسنه، والله العظيم كان اولادي 48 ساعة بيكونوا عندي. 48 ساعة كان فينا نحجز لهم، نسفرهم. يوم الجلسة القضاء بده يطلع مال الام مالها موجودة، لا نحن اشتغلنا باصلنا وتعاملنا يعني بادب، خبرنا، قال بشرنا، خبرنا قبل ب4 ايام، بعتنا تيكتات الطيارة، تفضلوا انزلوا على المحكمة. انا فيني نزلهم يوم الجلسة، كان اللي كانت الجلسة هي ب21 الشهر، انا فيني كنت نزلهم يحضروا الجلسة ويرجعوا لي معهم الوصايه، معهم معي انه انا سحبت الحضانة. بس والله العظيم، والله العظيم ما زبطت معي، رغم كل الهجوم وكل الطعن بالسمعه وكل الشيء صار، والله واحد غيري كان عمله. مرات هيك بقعد اخ انا ليش هيك ما عملت؟ ليش هيك تصرفت؟ لانه كل ما تصرفت بطيب عم ينعكس عليك، عم يروح العكس. بس مع ربنا اكيد ما بيروح، عند ربنا اكيد ما بيروح. فانا كان فيني والله انزله. بنزلتها هي هون حطت محامي وبدنا نعيد النظر، فمن حقهم يمددوا شوي شوي صغيرة، بدنا يعني ايام قليله، ما أنا بعيدة، ايام قليله. okay؟ ففي جلسه هلا قريبه كتير يعني ان شاء الله، بتوقع هي هاي راح تكون، يعني لازم تكون جلسه الحكم. وهن لا عم يتصرفوا صح، عم ياخذوا بيت، عم انا ما بعرف بناء على كلامكم انه نحن لا نحن مستقرين. عرفتوا شو؟ يا سيدي الله يهني يا رب والله يوفق. انا والله شايفين هي القصة كلها هلا، والله العظيم هلا لو عم بحكي مع الاولاد انا، بس ما في، مو ما في تواصل، بس اليوم لازم ان شاء الله نحكي معهم اليوم، اليوم ايه رح يحكوا معي. ف يعني انا مثلا يريحني احمد مثلا يقول لي بابا نحن كل شيء تغير، بابا انا عرفت قيمتنا، هيك يقول لي عرفوا قيمتنا، بلشوا يعطونا حقنا. هلا بوقف كل شيء، هلا بوقف كل شيء وخليهم مع امهم والله العظيم. هلا يحكي معي احمد يقول لي انا بابا خلص نحن مبسوطين هون وما بقى بدنا نرجع، هو احمد ولا ايهم يقولوا لي نحن مبسوطين هون وما بدنا نرجع، قل لهم على عيني وعلى راسي يا ابني، ما غلطت انت. وانه بس يعني بين قوسين يعني انه عرفت قيمتهم. طبعا هي بدها تعرف قيمتهم، وانتم بتعرفوا ليش بدها تعرف قيمتهم، عرفتوا؟ بس ما بيهمني بمصلحة بغير مصلحة، بدي ابني هيك، هيك بدي، هذا ابني يا حبيبي، بدي اياه بهي الوضعية هيك. سلطان شبل هاد وين ما راح بدي اياه انا هيك بهي الوضعية، والكل حواليه. هذا اللي بدي اياه انا، من حقي انا ابني يعيش ويعيش سلطان، عرفتوا؟ مو انه تكبر، لا لا لا، بدي ياخذ، بدي هاي السنين اللي راحت وما كان اخذ حقه فيها يتعوض عنها. فلا تفكروا انا بغايتي اني احرم ولا اعمل، بدي بمصلحة ولا غير مصلحة ابني يعرفوا قيمته. هلا يحكي معي يقول لي بابا اموري تمام وانا عايش ما في مني، والله العظيم هلا لبسحب كل شيء الا حق العرض، الا اللي حكى بعرضي، الا اللي قرب على بنتي. هدول الشغلتين طول ما في نفس شهيق وزفير عم يطلع وينزل ما بتركوا. هذا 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 شرف مهما كلف، مهما كانت الضريبة تبعه. سو ما بدها تنكي. بتعرفوا انه انا بشتهي الغي الانستغرام عندي من هون، من هذا التليفون. سو الانستغرام عندي من هون، من هذا التليفون. ما بشوف غير تليفوني دق فجأة هيك، فجأة بيجيني اتصال. والله انا هذا التليفون تركته بس للاتصال من مدرسة، حضانة بس، حتى واتساب ماني منزله عليه. متخيلين؟ تليفون واتساب لوحده. قلت لكم من قبل انا ما بستغني عن النوت، مستحيل. نزل منه هلا كذا كذا اصدار، بس انا بالنسبة الي خلص مو note، ما بتفرق. هو 22، نزل 25 منه كمان ولا 24 بس. ما بدي اجدده لانه ما فيه شيء، انا بس بستخدمه واتساب هيك اتصال بس. بس كل شغلي على تليفوني الايفون، هداك الا اذا بدي احكي مع امي، بابا، اخي، هيك يعني العيلة. امبارح المسرة بحبة المسكرة هي، قلت لها ما رح تلاقي منها الا بمكان معين. قلت لها اذا نزلت صار طريق بدي انزل جيب لإلي كمان وبجيب لك. صراحة حلوة. هي تاني لما نخلص مسكرتنا بيكون الغدا صار سخن. حنزل قال لي مو هداك اليوم جبت لهم للولاد؟ قلت له لا يا حبيبي، نزلت جبت لهم بس ما توفقت غير ببيجامات، اما الثياب طلعوا ما عندهم، ما في شيء يعني كله صغر تقريبا. قال لي ايوه. قلت له ايه انت عملتيه على التليفون؟ قلت له بتحداك اذا متذكر شو جبنا للولاد. قام صفن قال لي يا لاعب متذكر يعني متذكر. قلت له حبيبي والله ما متذكر شيء. وقتها توفقت لهم بس بيجامات حلوة. فاليوم رح انزل جيب لهم شوية يعني اشياء للطلعة، سميرو شوية تنانير او شورت او هيك، عرفتوا؟ حط رموش ولا بلاهم؟ هلا في حدا كتب انه رموشك طوال شو عم تحطيهم؟ هن بس لنهاية العين انه حلوين، عرفتوا؟ نهاية العين حلوين الرموش بس لا أكتر ولا أقل. شايفين؟ wow. طبعا لازم نلوت الجفن. thank you so. البسي جهزي لي حالك. ولك يا أخي الأصفر أنا، ولك يا أبن. شوي شوي، بسم الله بسم الله بسم الله. ماما شوف لازمتني. ماما تعالي. ايوه. شوفي. بسم الله. بسم الله. لك سلام تشبك ابني، ارحم حالك، طلع رجليك زرق، يفكروك بالتعذيب. ايوه إن هلا انت ابو حركات وبركات. يا عيني عليكم، يا عيني عليكم. انا المهم هلا هن الاكل رح يسخن، البرغل البندوره سخن، المعكرونه حطيت فوقها جبنه، والكبسه السعودية معنا يعني بدها شوي كمان، عرفتوا؟ حطيت إيه. ما بدي الجبنة كثير انه تتحمر، تركت عمان عشان تسخن كمان. okay حطيت هون الكبسه بعد عم تتسخن، يعني بيتسخنوا سوا. هون البرغل سخن كمان، هلا بحطه بس بالصحن. هون عم قلت لها تحط لنا مخللات، يعني شو اسمه هذا بلبنان؟ هذه مخلل صح؟ مخلل، شو اسمه بلبنان؟ لبنان والله نسيت انا. كبيس. اخواتنا بلبنان كبيس بيقولوا له كبيس صديقات. هاي دم يا اخوي انه انت عسل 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 عسل. ماما. شو شال الاصفر يا جماعة؟ انا كنت تعال تعال ماما تعال. انا كنت ما اعمل هيك جمال. وهو جمال الاصفر يا اخوي طلع قلبي. انا عملت هيك انف انا ناخذ صورة على الشمس. الشمس. لا شو هيك انا ما اعمل هيك. كيف تعمل هيك؟ قال انه هي عيون شعرها ما بيتحمل. لك يا بني انت استلم بوسه، استلم بوسه. انا لا انا بحبكم. انا بتمام. بدك مي؟ ايه. من عيوني تعال. يلا هذا ما تقطعي لا. ماما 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 لا. كلاتي ولا بس؟ ما منيح. لا. ايش حكيتي؟ كلامك عبر بحر أعرف كاس صغيرة. الله، اذا بتعطيني كلمة. يلا. لا سنود، اعطيني عضة، اعطيني عضة من سنود. اي عضيته. انتوا على طول بتطلبوا مني عضة لسنود. بدكم تاكلوا ماما؟ طيب خلينا نحط سنود هون بالصحن وناكله. لا لا بدي اكل. يلا انا يلا حطوا لي اياه بالصحن، عود بالصحن. شو اعطيني شوي. يلا يلا نبلش. شو ناكل؟ ايده؟ شو ناكل؟ اذنه؟ يلا ها. شو؟ جبنه، خذ لي. بدك جبنه؟ بدك حطي. يا سلام، شو هاي؟ دم. قولي شو هذه؟ شو يا اختي؟ غير شكل والله، غير شكل. هيك ضحكته على الاكل. الله يا ننوش الله. هيك. يا عيني. استنى ماما سخنة. ما بتحس بالملل باكلات ننوش، يعني مثلا معكرونه زايد منها شوي، شو عملت؟ شو ما حسوا بالملل، راح حطيت لهم جبنه وحطيت لهم هاي، عملت لهم بشكله. بدك هاي؟ بدك برغل بفرنجي انت؟ يا عمري بتحب البرغل مثل امها. ايه ننوش، ننوش بتحب البرغل كثير. يا سلام. شفتوا شلون انا امبارح ما اكلت المنسف كله؟ كثير منكم ظلمني، كثير منكم ظلمني انه ريتشو اكل الاكل كله، اكل المنسف واكل ما اكلت ليك وخليت لليوم انا. بسم الله ما شاء الله. شو عاملين اليوم؟ اليوم شو؟ اليوم ما في عطله للنسوان، عم بطبخوا اكيد. والله thank you so بتعرف طعم التمه. thank you so، ايه thank you so. Thank you so. thank you so، thank you so، please please thank you so. خليني على ال so. لك شو so ما so، thank you so، سهلة سهلة، شو بدها؟ تذكري في شيء اسمه تنكي، thank you so، ما بدها تنكي. حان وقت الافتراس، حان وقت الافتراس، يلا يا انفراس يلا. شو دخل انفراس؟ وهلا بتيجي على انفراس يا عيني. هي كأنه هلا مطلع، كأنه نفس امبارح، بس هي فاضي. حطي لي عظمه لك حبيبتي. صحن حبيبي. دانا صحن حبيبي. والله. بلا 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 ما طلع. ما بتطلع بالعين. ايوه جلاميط ما بينهضموا حتى. يا سلام. okay. روكسي بيروق عليه. يا اختي. مرة نايم. غريبة ما عم يجي وقت الأكل. الصحن لحتى نروح نعمل shopping. خلصوا الصحن يا ماما. بابا أنا بدي. ليش ما بدك؟ مشان تصرعني بالسوق جوعان جوعان؟ لا اذا ما خلص اكله راح يضل بالبيت. ايه بدك تضل بالبيت اذا ما خلص صحنك. لكن ماما كلي مزبوط ميرو. ايه قربي على الصحن وكليها. يولي هذا على فكرة كثير حر. ابدا عملته من تبع المطاعم. يا سلام عليكم. يا عيني. تليفونك ما في. لك مثلا بكون واقفة عم بدي اختار اغراض ريتشو. شوف هي وين ريتشو؟ اختفى ريتشو، ما بقول هي. الكلمة للمصري. لو كان تليفونك. ما في.